شوف هذا الشارع مال كوت بدره، شوف شلون محفرينه قاصينه، شو 70 كيلو قاصينه من بداية الكوت لحد ما توصل. شوف بعد الحافات شلون موس. يعني ليش هيك؟ انتم مجلس محافظة ايش تسوون انتم؟ صار لكم 4 سنين هذا الشارع هيك تحفره. هاي العالم شنو ذنبها؟ هاي السيارات شنو ذنبها؟ ايش تسوون انتم؟ وانتم تاخذون راتب سموا ببطنكم وبطن جهالكم. ليش هيك؟ لا علامة لا فسفوره كل شيء ماكو. باع الشاشة مسوين بيه هاي العالم التريلات. شوف ليش هيك هسه؟ والله شوف وين واحد يطوي وجهه من يمكم؟ لكم احنا ب 2019 قمة التطور بالعالم، انتم شارع ما تعرفون تضبطونه؟ بحر. ليش هيك بحس؟ شوف هاي، شوف الحواف ذني. ولو انتم ما يهمكم انتم شو يهمكم؟ شو يهمكم انتم؟ سياراتكم من اخر موديل وشو يهمكم؟